بابا اهو. ايه ده؟ حلوه قوي البيضه دي. بس البيضه دي الوان ازاي؟ المفروض البيض بيبقى لون واحد بس. يا بابا انا جبت لك البيضه ايه يا بابا؟ ايه ده؟ الله بكتيريا يا حبيبي، البيضه دي جامده قوي. ها وريها لي، وريها لي. ماشي يا بابا. خد البيضه ايه؟ ايه ده يا بكتيريا ده؟ دي بيضه تيجي دي ما بتتاكلش يا وربنا. يا بابا البيضه دي مستورده يا بابا، جايه من بلاد بره. الناس بره بيشخوا بيطلعوا بيض، احنا بناكل البيض ده. تتكلم جد يا بكتيريا؟ يعني ده خراب بتاع الناس اللي بره؟ ماشي ثواني اما اكله. يا بان عليه طعمه جامد يا سامي، غير الخراب بتاعنا احنا. بتاعنا احنا ريحته معفنه اهو. افتحي بقى اهي، فتحت وربنا. يا لهوي، ايه الحياه دي بكتيريا؟ ده فيها سبونج بوب. اكيد دوت الفاضي بتاع الكاكا بتاعته.